كي راك عبد الملك؟ غاية. انت واش السر اللي عندك مع ربي اللي يشوفك يبغيك؟ اه نيشان مدام؟ ما شاء الله. واش تقول عبد الملك؟ كي حسيت من عطاوكم الدار وتعمرت وما شاء الله؟ طاحت عليا فرحة نيشان. فرحة كبيرة؟ فرحة كبيرة. وهادو الناس اللي عاونوكم وكاع واش تقول لهم انت؟ الله يحفظهم. امين يا رب العالمين. ربي يخلصهم ان شاء الله. زيد واش متمني سي عبد الملك؟ ها؟ واش متمني؟ شوف امك هذه مسكينه شحال مغبونه عليكم ها؟ ربي يخلصها ان شاء الله. الله يحفظها ان شاء الله. وهذاك الشيف دايرة اللي عطاكم السكن ادعي له ثاني، ادعي له. ربي يخلصه. ولا اللي كثر من مثالك في الجزائر. الله يكثر من مثالك في الجزائر. ديروا حاجة لوجه الله. ديروا حاجة لوجه الله. ما شاء الله. ودرك شوف في الكاميرا الجزائري كاع يشوفوا فيك. هاي لهنايا، هاي هنايا، هنا عبد الملك. ها هيا ادعي لهم، ادعي لهم، هما يستنوا الدعاء تاعكم. ربي يخلصكم ان شاء الله. ادعي لهم. ربي يخلصكم. الله يحفظكم. امين يا رب العالمين. امين. الله يفتح عليكم ان شاء الله. الحمد لله يا ربي.